حسب ما عم نسمع من كل الاساتذه، من مدام ماري ومن مسيو جبر، انه انت كثير منيح، كثير منيح بال vocalise، كثير منيح بال grave، بال médium، بال aigu. بس انا وقت عم نجي نغني ما عم يوصلني شيء، لا بال grave ولا بال médium، بال aigu. فتطبيق التكنيك على الغناء هون عم توقع بالغلط. بالنسبة لإلي بال prime عم تكون okay، اوقات بنقطع بغلط بال prime، اوقات بنزبط، مش هاي المشكلة. المشكلة انه هون عندي هون بال éval، بال éval ما عم يوصلنا شيء احساس زاهر. اوقات بتغني منيح، اوقات بتغني مش منيح زاهر. امبارح ال intervalles اللي غنيتهم ما كانوا مزبوطين ابدا، الاغنية les intervalles ما كانوا مزبوطين، يعني ما فهمنا مزبوط ال mélodie. بس اللي بدي اقول لك يا زاهر انه عندك شيء، عندك base، بس ناقصك شيء ثاني، ناقصك كثير اشياء. حلقتنا انتهت، وبيبقى ذكر بالتصويت لل nominees، للارا من مصر ويحيى من الأردن وزاهر من تونس. التصويت بيكمل حتى سهرة الجمعة. Good luck لل nominees الثلاثة، وما تنسوا تلاقوني بنفس الموعد. بر ناظر. Oui, monsieur, my friend. Siraj, we miss you, my friend. Nusa, we miss you. My love. My love. لا يا sweetie. Diala, we miss you يا tweety. نورة يا أمورة. نورة، we miss you يا أمورة. يا أمورة. جولة، we miss you يا خلولو. Okay. جابر، we miss you يا مثابر. متعب يا متعب. متعب، we miss you يا متعب. ناصر، we miss you يا ربيع. رميح، we miss you يا زحلاوي. Together we miss us together. Oh, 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 oh. Come on, Mishu. Oh, oh, oh. بدي شد بعض. Oh, oh. انا كنت فاكره باش بنت طرطوس. فين ابراهيم؟ طرطوس عندنا منطقة. يعني مثل بنت كذا، بنت القاهرة، بنت الإسكندرية. ايوه ايوه. بنت النيل، حبيبتي يا بنت النيل، اجمل تحية ليكي وتحية لليانا حبيبة قلبي. ايه يا روح؟ حاضر. قادر تنساني؟ طيب انساني. ليلي ليلي ليلي. مش حتاخديها مني للغنية، ما تتمرني عليها. لا والله انا بحب الاغنية دي اصلا يعني. لا لا عم تجربي تاخديها مني. ايه؟ اكيد عم تجربي تاخديها مني. ايه؟ ايه؟ بطل يا روحي. ايه؟ بطل يا. ايه؟ شيلها عند امك، انا مبين عن جد باع. شيلها انت. يا زمان يا زمان. خلص راحت. يلا يا اخي. هاي السنة فيك، يلا العب حبيبي. زهر وين رايح؟ بدنا نتمرن على الرقصة. اروح اصبر شوي. رقصة يعني مش انا دابا نتمرن ونطلع نرقص. سولها بقول لك نقولها باغي الناس. ننزل اعمل حديد. سولها بقول لك نقولها باغي الناس. ماشي. هلا بتنزل. بعد مرة برك. انا بتنزل. ما تدربش بعد خلص يلا. كيف اسمع فيك تغني ميل لاباس عليك. شنو هي حكيتها؟ تا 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 تا. لا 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 لا، والاخرى هكا، الاخرى هكا. با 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 با. السلام عليكم. شو مصدين بيناتكم؟ في المواويل القلب. شفت؟ حبيبتي شو شو؟ ميش يسلم عليك. تحية من ميش إلى شيرين. خلص منك. في هدايا؟ منك ما بدي حدا يحقد. يلا يا حبيبي خلصنا. تحية من ثانية يا شيرين. شو عم تقول عني؟ تحية للمدام. ما عرفت تحكي عني. اسمعي مكتوب عني بال SMS. كويسة صريحة. يا زماني مش طيب. تحية لكويتية صريحة، تحية لشعب الكويت، وتحية لجيراننا، وتحية لصبيح النعماني، تحية لوزازات، تحية لماما وبابا. يا دوب يا دوب يا دوب يا دوب ارتاح ليل يا شوق ما الصبر صباح. يا عم فهمنا وحياتك فهمنا. خلاص الله كان بيغني. يعني يلا قوم. هيك عملنا. عن جد؟ انت ومين؟ امتين وقت طلعت؟ ايه؟ هديك يا زماني. بس انا حسيت على حالي يعني. بس كنت كثير بس كنت زعلان. هيك بال prime top 1 اكيد. ان شاء الله. بس كنت زعلان. بس انا عن جد في مرتين طلعت فيك كانوا اغانيك مسكرين. كنت مسكر انا وغني، ما بس كنت ما شفتك اذا طول الوقت. بس عم لا لا لا، بلشت الغنية سكرت عيني وحاطط ايدي بجيبتي وعم بغني وبعمل هيك. صبري جميل قالوا في المواويل، هيك كنت عم غنيها. والقلب يا دوب يا دوب يرتاح ليل يا شوق ما الصبر صباح. قادر تنساني وفي يوم طيب انساني مين رح يغني على صعب ال part بالليل؟ أنا انساك. الشيء الاكيد انه انا ثاني part. هيدي لا؟ انت اللي حبيته. بلا يا زمان كلها انت اللي حبيته للمنزول يا زمان. بس بتعرف شو هون؟ انت بالفوتي ما بعرف كيف رح بتفوت. لا لا، زبطناها، زبطناها اليوم، زبطناها. انا كنت عم فوت انت انا قلت بقوة انت. بس انا بكون رايحين مع صوت عبد العزيز وانت صوتك انت عم بتنقزنا، بس بعدين عين والليل. ويلي عمتي توحشتك بزاف. يا زمان. علاش ما كتجاوبينيش في التليفون؟ كنهضر معاك وما كتجاوبينيش. قالك جاوبيني. هذه خالتك بالصين؟ هذه مريم بنت خالة أمي، بس هي صار قريبة كثير لإلي. My best friend. حبيبي أنا بعد ما يجوا ملزومة. طب اعمل شيء حلو. مش كل شيء بيعملوا لكن بيقتل العصافير، بيقتل التبانات، بيصيدوا. شو عم يعمل هلا؟ قادر تنساني طيب انساني. يا الله، بتعرفي شو بدي لك شغله؟ هجيلها بالصورة. أبغى بيبسي. يا زماني. ولا خشي ولا بحة ولا غلط ولا عم اعمل هيك. يا رب سكرت امه، يا رب شيء ولا شيء. وتمه عم يفتحوا هالقد. طيب ليكي اعطيها conjuguer le verbe كذا كذا للمعلمه، بتغلط؟ ما بتغلط، هذا استاذ. بس لا يعني بقول يعني هيك شيء زحطه او شيء شغله بتصير يعني بتصير على النوتات يعني. لا لا لا، حيلا فنان بزحط صوته ولا اي صوت، بس هو ال position، ال position بتعرفي شو اكل اكل. بس لحظة، بزحط الفنان اذا كان مش مغنى واجا يغني هيك فجأة، يعني مثلا جماعة الماضي مع بمالي مالي. طب وانا مالي وانا مالي. وحياة الله هذيك الغنية ما بعرف كيف غنيتها. حلوة كانت. في غنية غنيتيها قاعدة على المايك وقاعدة على المايك، واقفة قدامك المايك. مالي. هاي كثير حلوة. ليك انت حضرت ما حضرته؟ شو حضرت انت؟ لتقول لك شو الاشياء اللي غنيتها حلوة بالبلد؟ ما غنيت حلو بالتابلو صح؟ مالي كانت اجمل بالتابلو. ما بيغني، عادي بيمرقوا. آه يا زمان يا زماني. بطلع انا راسي عم يوجعني ما بعرف ليه. من أول ما تلاقينا أنا وياك في شي غريب غير عمري صار يحلي أيامي، ما عاد عيوني يشوفوا غيرك قدامي. ميشو. ايه؟ يمكن تجي تلاقينا نايمة، يمكن. بعايكي. عن جد؟ okay. آه يا زمان يا زماني، آه يا زمان، آه دام الحديد يا زماني، آه.